التطور العضوي الجزء الثاني عشر واحتمالية تكوين DNA بنظام الترجمة والريبوزوم. معلش تحملوني في هذا الأمر. إيه القصة اللي احنا بنقولها دلوقتي؟ الريبوزوم ده نظام مين اللي بيعمله؟ DNA، وهو نظام أيضا يصنع DNA وبيقراه وبيترجمه، بيخلي اللغة اللي مكتوبة في DNA مفهومة معبرة عشان تعبر في تكوين بروتين. DNA لوحده بدون الريبوزوم ولا حاجة. زي ما تدي كتاب انجليزي لواحد ما بيعرفش انجليزي او حتى ما بيعرفش يقرا ويكتب، صوت اوكي حلو، في شويه حاجات شخابيط موجوده انا مش فاهم منها حاجه لما ما بيعرفش يقرا ويكتب. DNA بدون الريبوزوم ولا حاجه. الريبوزوم هو اللي بيقرا DNA، بس مين اللي بيكون الريبوزوم؟ DNA نفسه. كده وقعنا في مشكله. خلينا اوري لحضراتكم فيديو صغير عن الريبوزوم وازاي DNA بينقسم وازاي DNA بيستخدم الريبوزوم. آسف أهي. ازاي DNA الأكواد اللي فيه بتتحول لحاجة معبرة. القصة بتبتدي من جين هو جزء من البروتين في ترتيب للقواعد. يجي عليه مصنع، المصنع ده اسمه الريبوزوم أو ريبوزوم RNA. الريبوزوم ده مش جزء واحد، ده من عدة أجزاء. ده اللي بيقرأ DNA أو RNA. الأول ده يقرأ DNA ويقرأ الجين اللي على DNA وينتجه بالمنظر اللي حضراتكم شفتوه. أعيده لكم تاني أهو. الجزء الأزرق ده اللي ماشي ده اللي بيقرأ وبينتج ما يسمى بالماسنجر RNA من DNA. DNA ما بيعملش البروتين لوحده، لازم يجي المصنع اللي لونه ازرق ده يقراه ويطلع ما يسمى بالماسنجر RNA. هو بيعمل ايه كمان؟ بيعمل حاجه معقده جدا مع البروتين اللي مرتبط بالDNA، ان هو unzipped، يعني بيكسر السلسله بتاعته لاثنين، اثناءها بينسخ واحده منهم اللي عليها الجين ويطلع منها جزء الجين ده نسخه مقابله ليه من ما يسمى بالmRNA او الماسنجر RNA. الريبوزوم ده المصنع الازرق ده اللي قدام حضراتكم اللي شغال يكسر DNA او يقسمه بالنص ويرجع وينتج منه mRNA، بعد كده يطحنه مره ثانيه. المصنع ده مين اللي بينتجه؟ DNA، والDNA بدونه ما يتقريش. شايفين DNA بيدخل فيه بيرتبط، يتفك الشريطين المرتبطين ببعض من خلاله يعمل نسخة للmRNA ويرجع بعدها يلحم مرة تانية يلحم هو نفسه DNA مرة تانية في الصورة اللي كان عليها سابقا.
دي النسخة دي لازم بيعملها علشان ياخد النسخة طبق الأصل من الدي ان ايه بنفس الأكواد عشان يعمل الماسنجر ار ان ايه اللي هيطلع ينتج بروتين بعدين. المصنع ده بيشتغل ازاي؟ بيفضل يقرا الأكواد، يترجمها، يستدعي قواعد نيوكليتيدية مناسبة إليها تتطابق معاها، وينتج النسخة بتاع الام ار ان ايه. ودي لازم هو يقراها ويترجمها حرف بحرف وينسخ كل حرف. وملحوظة تانية، الدي ان ايه بدون المصنع ده ولا حاجة. ده ما يسمى بالترانسكريبشن للدي ان ايه او الترجمة للدي ان ايه. المصنع ده بيترجم الدي ان ايه، والام ار ان ايه اللي اتكون يخرج بره النواة عشان يطلع في السيتوبلازم يبتدي يعمل بروتين. طيب تعالى ندرس شوية صغيرة الموضوع ده مع بعض. أي حروف تحتاج للي ينظمها. أنت ما ينفعش يكون عندك شوية حروف إنجليزي. أضرب المثال على نفسي، أنا ما ينفعش يكون عندي شوية حروف إنجليزي وأنا ما بعرفش أقرأ إنجليزي وعم مطلوب مني إن أنا أنظمها في كلمات، أو ما بعرفش القراية والكتابة على الإطلاق وعندي شوية حروف إنجليزي محتاج أنظمها في كلمات تعبر عن أفكار تبقى معبرة ومعلومات. ده ما ينفعش. لازم عشان يكون عندي نظام معبر لازم يكون الحروف لها لغة موجودة بالفعل. حروف بدون لغة ولا حاجة. لازم يكون لهذه الحروف لغة، أي نظام مصمم بذكاء ينظم كتابتها وقرايتها. معايا؟ قبل أن تكتب الحروف دي في كلمات تعبر عن أفكار لازم تكون عندك لغة مصممة بذكاء لكتابة اللغة وقرايتها. فيهما الأول اللي كونته الطبيعة بدون إله خالق زي ما بيقولوا لنا إخواتنا الأحباء الملحدين. يا ترى الحروف اترتبت في كلمات تعبر عن أفكار رغم أن اللغة ما كانتش موجودة، ولا اللغة اللي تنظم الحروف؟ لو حروف أولا بدون لغة ملهاش معنى ولا ليها فايدة وتتكسر، ولو لغة بدون حروف ولا حاجة، هي مش مكتوبة أصلا. الترتيب المنطقي يقول، وده اللي بيحصل في اللغات، إن ذكي، كيان ذكي يكون لغة عقلية مفهومة يخترع لها حروف كتابة فتصبح هذه اللغة مفهومة ومكتوبة ومعبرة. غير ذلك لا يقبل بالمنطق. نفس المقياس على شريط الدي ان ايه. الدي ان ايه مش شويه مواد مش عارفه بالالترا فايلوت والبراكين وتجمعوا مع بعض ويبتدي ينقسم. لا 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 معلش، يبتدي ينقسم ذاتيا ازاي؟ بالراحه. شريط الدي ان ايه دي حروف مكتوبه. لو مفيش لغه تنظم هذه الحروف ككتابه ونظام يجعل هذه اللغه تقرا وتعبر عن معلومات ولا حاجه. الدي ان ايه مين فيهم الأول؟ الحروف اللي اتكونت الأول بدون نظام يجعلها معبرة، في هذه الحالة هي ليست لغة أصلا وهتتكسر. ولا اللغة اللي جعلت الحروف الدي ان ايه مفهومة وتقرأ ومعبرة. بالظبط أستاذ فولف. المعلومات اللي تحتويها ترتيب هذه الحروف في كلمات كونت ازاي؟ زي ما قلت لغة الدي ان ايه بدون حروف هي ليس لها وجود إلا في حالة وجود كيان ذكي صمم اللغة وابتدى يعبر عنها بحروف. الحروف نفسها ما بتعبرش عن اللغة. الحروف بيستخدمها كيان ذكي للتعبير عن اللغة اللي موجودة أصلا قبل الحروف.
في الحالة دي هنتساءل في الطبيعة من هو صاحب المعلومات اللي خلق حروف أو استخدم حروف أو كون حروف لتعبر عن هذه المعلومات في الدي ان ايه؟ لأن اتأكدنا أن معلومات فقط مجردة بدون حروف هو مستحيل، وأيضا حروف فقط بدون معلومات هو مستحيل وهتتلاشى وتختفي. فاللي يقول لي بعد ده ان الدي ان ايه بلغته الدقيقة ظاهر بالصدفة في الطبيعة منتج ومش عارف وايه، عارفين زي ما بالظبط الاستاذ فولفو وزي ما يقول لي بالظبط واحد ان لغة الكمبيوتر المكونة من 0 1 0 1 ظهرت بالصدفة العشوائية بدون مهندس ذكي صممها، وبرضه بالصدفة العشوائية برامج استخدمت لغة الكمبيوتر 0 1 عشان تبقى مفهومة، وبرامج تقرأ لغة 0 1 وتعبر بيها، وكل ده بالصدفة العشوائية وفي نفس الوقت وفي نفس المكان. وكده ظهر الكمبيوتر بالسوفت وير بتاعه بالصدفة ويشتغل وذكي. لو واحد قال لي الكلام اللي انا بقوله عن الكمبيوتر ده تخريف وده خطأ، لان احنا عارفين ان لغة الكمبيوتر صممها اذكياء، وكان في برامج لترجمة لغة الكمبيوتر صممها هؤلاء المبرمجين الاذكياء مع بعض، لان الحروف من غير لغة ما تنفعش واللغة بدون حروف ما تنفعش. بنفس المقياس لابد ان نعترف ان الدي ان ايه المعقد الدقيق جدا المفيهوش خطأ في حروفه، ايضا مع النظام المعقد لترجمته الذي كان لابد ان يكون معاه من البداية، هو من خالق ذكي صممه بدقة وليس الطبيعة الغبية بالصدفة. عشان كده قال واحد من علماء التطور ويقول ان لغة الدي ان ايه مثل اي لغة لا يمكن ان تكون ظهرت عفويا عشوائيا، فاي حروف لغة رتبتها عشوائيا تنتج لخبطة. هات شوية حروف، وخاصة انت لو ما كنتش تعرف اللغة دي، يعني اجيب شوية حروف انا لو مثلا ما بعرفش لغة الماني او لغة صيني وجبت شوية حروف صيني وابتديت ارتبها عشوائيا وانا مش فاهم اللغة، انا كل اللي هعمله لخبطة. اكد لنا ايضا اللي هو ايدن لما بيقول اي لغة لا تحتمل تغييرات عشوائية ايضا فيها فهذا يدمرها، وده برضو ردا على التطور المزعوم. انت بتفترض انه تغيرات عشوائية تمت في الدي ان ايه اضافت لك جين جديد ومعلومات وراثية جديدة عشان يتطور. ايضا ده غير صحيح وغير دقيق بالمرة. اي لغة لا تتحمل تغييرات عشوائية فيها ده يدمرها. الاسبوع الجاي هقول لكم ابحاث جديدة تمت السنة اللي فاتت كارثة جدا على مؤيد التطور في ادعاء عشوائية تكوين الدي ان ايه. ادي نص كلامه اللي يحب يراجعه قدام حضراتكم. فبناء عليه ليس فقط ادعاء ان اكواد الدي ان ايه ظهرت عفوية هو خطأ، بل ادعاء ان التطور يتم بتغيرات عفوية في الاكواد هو ايضا ادعاء خطأ. ادعاء انه الانسان والقرد من جد مشترك، هذا الجد مشترك حصلت فيه شوية طفرات عشوائية انتخبتها الطبيعة او الناتشرال سيلكشن، ده ادعاء خاطئ، لان اي تغييرات عشوائية في الطفرات المزعومة ما يطورش، ده يؤدي لخبطة. ده زي اللي يدعي بالظبط، او مع مثال للتبسيط يدعي ان شوية لخبطة عشوائية حصلت في السوفت وير البرنامج بتاع ويندوز اكس بي فانتج لي ويندوز 7 بدون مبرمج. كما قلت سابقا اي جين الدي ان ايه لا يكون بروتين، هو فقط بيشفر ترتيب تكوين البروتين، لكن اللي بيفسره هو الريبوزوم الار ان ايه اللي بعد ما يقرا شفره وفكها يكون الماسنجر ار ان ايه، ومع التي ار ان ايه ومع انزيمات كتيره يبتدي يكون البروتين. هو الاول بينسخ جزء من الدي ان ايه ويكون ماسنجر ار ان ايه. الماسنجر ار ان ايه ده اللي وريته لحضراتكم اتفرجنا عليه في الفيلم وبيخرج من النواه للسيتوبلازم، يتحد مع ريبوزوم الار ان ايه اللي يبتدي يقرا النسخه اللي اتعملت دي، يبتدي يستدعي الترانسفيرال ار ان ايه وياخد منه الاحماض الامينيه اللي شايلها بالترتيب المطلوب ويربطهم مع بعض في البروتين المطلوب.
اوري لحضراتكم الجزء ده في فيديو علشان تشوفوا بعد ما تكون طلعت النسخه اللي اتعملت من الجين من الدي ان ايه، طلعت بره من النواه وطلعت على السيتوبلازم، يتم فيها ايه وازاي تكون بروتين. خلاص دي النسخه اللي شفناها اتصنعت بمصنع جوه الدي ان ايه، ما يعملهاش لوحده، ولكن هذا المصنع هو اللي صنعها، المعقد اللي بدونه الدي ان ايه يشتغلش، والدي ان ايه هو اللي بينتجه وبدونه ما بيقراهوش، ما يتقريش. النسخه دي طلعت من النواه وصلت للسيتوبلازم، هيجي عليها الريبوزومال ار ان ايه. الار ان ايه جه، الريبوزومال ار ان ايه. الريبوزوم ده مكون من اجزاء، يبتدي يستدعي التي ار ان ايه اللي شايل الاحماض الامينيه عشان يبتدي يركب البروتين. يبتدي يجي له التي ار ان ايه، كل واحد فيهم شايل الحمض الاميني المحدد، وبيجي ازاي بناء على الريبوزوم بيقرا الكود اللي موجود هنا، يعرف انه حمض اميني يجيله ويستدعيه. طبعا كم من الانزيمات بيشتغل في هذا التفاعل كثيره، ويفضل يستدعيه ويبتدي يربط ويكون البروتين. يبتدي هنا البروتين يتكون ازاي؟ زي ما قلت لحضراتكم التي ار ان ايه كل واحد فيهم شايل جزء صغير، شايل حمض اميني، ده عليه 3 قواعد. الريبوزومال ار ان ايه بيقرا الام ار ان ايه، يشوف ال3 قواعد اللي موجودين ايه، يقراهم، يستدعي التي ار ان ايه اللي مطابقين لنفس القواعد عشان يجيب له الحمض الاميني المخصص. ده التي ار ان ايه وده الحمض الاميني الجزء الاحمر الصغنن ده. كل واحد منهم ليه تركيب مخصوص ويتحد فقط بنوع معين من الحمض الاميني. لان كل من دول يعبر عن 3 اكواد، وال3 اكواد بيكونوا مخصوصين لحمض اميني. خلاص دلوقتي كده هنشوف الريبوزوم اللي بيقرا الام ار ان ايه، وبناء عليه بيستدعي التي ار ان ايه اللي شايله الاحماض الامينيه عشان يكون البروتين بالترتيب الصحيح. اهو كده قطاع فيه من الداخل، يجي الام ار ان ايه شايل الحمض الاميني حسب الترتيب الصحيح، ويتحدوا مع بعض ويكون البروتين، الخط اللي انتم شايفينه باللون الاحمر الغامق ده. هو قاعد يقرا 3 قواعد، كل ما يقرا 3 قواعد يستدعي الحامل للحمض الاميني المناسبين تماما لل3 قواعد، ولما يستدعيه يبتدي يربطه في البروتين. وده البروتين اللي يتكون في النهاية. الريبوزوم ده هو اللي ينتج أي بروتين، ولكن لازم يقرأ الكود بتاعه من النسخة اللي طلعت من الدي ان ايه. ازاي ده يكون اتكون بالصدفه، وتاني الدي ان ايه او الام ار ان ايه بدونه ما يتقريش. الريبوزوم ده لوحده معقد جدا ومكون من اكواد نيوكليتيديه مرتبطه مع بروتينات، هو تقريبا 60% ار ان ايه 40% بروتين، ودول مرتبطين ببعض في التركيب اللي حضراتكم شفتوه. طبعا هو نوعين مختلفين كبار، اللي هو اس اس يو والال اس يو.
الاول ال LSU ده بيعمل كمحفز ويكون الروابط البيبتيديه اللي بدونها ما يتربطش حمضين امينيين مع بعض. الاحماض الامينيه في الطبيعه ما ترتبطش مع بعض، بتهرب من بعض لسبب التنافر والبراونيان موشن. عشان ترتبط مع بعض لازم يكون الموجود محفز مع مجموعه الانزيمات اللي يكون الروابط البيبتيديه اللي تربط حمضين امينيين. ده متكون تقريبا من 50 بروتين. يعني عشان يبقى موجود عندي ريبوزومال RNA لازم يكون عندي 60% من القواعد النيوكليوتيديه موجوده بالفعل اللي يكون سماحها DNA، ولازم يكون معايا ال 50 بروتين اللي بيتحدوا معايا عشان يشتغل. دول هم اللي بيقروا DNA وبيفسروه. فهل تكون DNA من بعض معادن وايضا بالصدفه العشوائيه بدون اله ومنظم ذكي؟ النظام المعقد جدا للقرايه اتكون معايا يا ترى؟ طبعا لا، مستحيل. لو قبلت بالخيال العلمي ان الDNA اتكون في الطبيعه، طب النظام اللي بيقراه اتكون ازاي؟ والDNA بدون النظام اللي بيقراه ولا حاجه، ولا يعبر ولا ينتج بروتينات ولا ينقسم ذاتيا ولا اي حاجه. والنظام المعبر ما ينتجش لان الDNA هو اللي بينتجه، لان الDNA هو بيحمل شفراته. ده مش تساؤلي بس، ده برضه تساؤل من بعض العلماء انفسهم، وقالوا هذا امر غير معقول انه يكون اتكون في الطبيعه لوحده، زي هاكسن وغيره اللي بيقول هل الكود وهل وسيله الترجمه او وسيله ترجمه الكود اللي هو DNA ووسيله ترجمه الكود اللي هو الريبوزوم ظهروا مع بعض؟ يبدو انه غير مصدق ان شيء مثل هذا النوع من الصدف حدث. وباعتبار التعقيد الذي في الجانبين الريبوزوم والDNA والاحتياج ان التنظيم بينهما الدقيق للنجاة لازم يكون الاثنين مع بعض من البداية، كما يقول من قبل داروين وايضا المتشككين في التطور بعد داروين، هذا اللغز، الراجل ده بيعترف ويقول الآتي: هذا اللغز بكل تأكيد يفسر على أنه أحد أقوى أنواع الأدلة على الخلق اللي هو السبيشال كرييشن. الراجل ده بيقول بصراحة أيوة، في الحقيقة النظام ده يشهد على أنه ما ينفعش غير يكون ده بنظام خلق خاص، سبيشال كرييشن، خالق فاهم بيعمل إيه، لأن ده بدون ده ما يشتغلش وده بدون ده ما يتكونش. فازاي DNA لوحده ولا حاجه ما يتقريش، ونظام القرايه بتاع DNA بدون DNA نفسه ما ينتجش؟ ازاي الاثنين موجودين مع بعض؟ الامر بس مش بالبساطه اللي انا قلتها لغايه دلوقتي، ده اكثر تعقيد من ذلك بكثير جدا. فالDNA اللي يعتبر فقط وسيله التخزين الطويل لاجل المعلومات الوراثيه، وهي الوظيفه الاساسيه لجزيئات الDNA، بالإضافة أنه لا يمكن من خلال الجزيئات الحصول على المعلومات اللازمة لبناء البروتينات. فالDNA هو اللي بيبني الRNA بأنواعه، والRNA هو اللي بيترجم الDNA. مين فيهم الأول؟ الDNA اللي يكون RNA ولا الRNA اللي يترجم DNA عشان يكون RNA؟ إزاي؟ لازم يكون معلومات كونت كل ده، وبالإضافة نظام التحكم في الDNA وقرايته هو الRNA. الRNA نفسه عشان يتصنع من الDNA محتاج كمان انزيمات تسمى الRNA بوليمريز، والRNA هو اللي بيقرا ويترجم الDNA وجيناته إلى بروتينات ويصنع البروتينات والانزيمات عن طريق عدة أنواع mRNA والtRNA والrRNA. ازاي كلهم؟ وانا شرحتهم يعني دول بعض التفصيل ليهم، لكن اختصار للوقت ابتدي اختصر فيهم. ازاي يتكونوا؟ الماسنجر بدونه الDNA مش هينتج نسخة تعبر عن بروتين فيما بعد. الماسنجر بينتج ازاي؟ عن طريق الجين على الDNA. الDNA بدون الماسنجر RNA ما يعملش ولا يعبر عن الجين. ازاي بيؤمنوا بالتطور؟ بيؤمنوا ان مفيش اله خالق عمل كل الكلام ده من البدايه، لان اي عنصر بدون التاني ما يشتغلش. احنا اللي بنؤمن بالاله الخالق، الاله الذكي المصمم الرائع الذي قال فكان، نؤمن انه عندما خلق كل كائن
خلق كل خلية فيه كاملة بجميع محتوياتها المطلوبة للحياة. يعني لما خلق الإنسان وبالخلايا، كل خلية خلقها في البداية كاملة بيها الدي ان ايه والار ان ايه والنظام والانزيمات اللي معاه اللي يقرا الدي ان ايه ويخلق ويكون اشياء تانية. برضه نظام التي ار ان ايه ده اتكون ازاي؟ اللي بيشيل الاحماض الامينيه ده بيتكون من 73 الى 94 قاعده نيوكليوتيديه. كل حمض اميني ليه تي ار ان ايه او اكثر، زي الالانين ليه 3 قواعد ترتيبات اللي جي سي يو، جي سي سي، وجي سي اي، وجي سي جي وغيرهم. ادي الترتيبات بتاعتهم ومظبوطه جدا ودقيقه جدا. ده ما ينفعش يكون حصل بالصدفه. كل تي ار ان ايه بيحمل حمض اميني واحد ويحتاج لانزيمات كل مجموعه مخصصه لكل حمض اميني اللي هي اسمها امينوسيل تي ار ان ايه سينسيز. لكن الانزيمات دي برضه عشان تنتج هي محتاجه ام ار ان ايه وتي ار ان ايه وار ان ايه يترجموا ويكونوا، ودي ان ايه يقرا يكون حامل هذا الاكواد. ولكن بدون الانزيمات دي لا المجموعات دول ولا الدي ان ايه هيشتغلوا. طب الانزيمات الاول ولا الار ان ايه الاول ولا الدي ان ايه الاول ولا مين من الاول؟ وتهنا وضعنا بالكلام ده لو ابتدينا نتكلم على احتماليات وصدف وعشوائيات والكلام ده كله. لن يستطيع ان يحمل الاحماض الامينيه عشان ينتج بروتيناته ومنها الانزيمات. انه الاول قبل الثاني. الكلام ده لا يصلح الا في وجود هذه المنظومه كلها مع بعض. حتى الريبوزوم عشان يشتغل وينتج بروتينات لازم بيشتغل ايضا مع بروتينات تكون موجوده اسمها elongation فاكتورز، ودي مجموعه كبيره تنظيميه، وده ما ينفعش حتى نحسبه بالاحتمالات. انا عارف ان البعض ابتدى يتوه مني قوي، معلش سامحوني، لكن الموضوع كل اللي اتكلمت عنه ده باختصار شديد الموضوع اعقد من ذلك بكثير. فين احتماليه العشوائيه هنا؟ فين احتماليه عدم وجود مصمم ذكي؟ احنا بنتكلم على انظمه معقده كل منها بيحتاج تفاعلات كيميائيه كتيره وانزيمات كتيره. لو ميه كونت وطبيعه وشويه رمله وطين وغيره وكونوا شويه احماض امينيه ده مش هيكون بروتين. ولو فوسفور واكسجين وريبوزوم كونوا احماض نوويه ده مش هيكون دي ان ايه. لان اكواد الدي ان ايه ملهاش معنى بدون الترجمه، واسلوب ترجمه الدي ان ايه ملوش معنى بدون الدي ان ايه نفسه اللي يكونها. مين يتكون الاول؟ عشان كده قال جي موند الكود لا معنى له ما لم يترجم. الخلية الحديثة آلات الترجمة مكونة على الأقل من 50 مركب هم أنفسهم مشفرين على الدي ان ايه. الكود لا يمكن ترجمته إلا بمنتج الترجمة، وهو التعبير الحديث أن كل شيء حي جاء من بيضة. متى وكيف علقت الدائرة هي أصعب بكثير جدا من أن نتخيل. اللي حس نفسه ان هو تاه ليه الحق ان هو يتوب، لان الموضوع معقد جدا. ازاي بعد ده يقولوا لنا لا عادي الطبيعه انتجت وطلع الكائن اللي ينقسم ذاتيا؟ لا ما تضحكش عليا، تعالى فهموني ازاي انت ينقسم ذاتيا. ما تقوليش كلام خيال علمي، قول لي علم وادله وتجارب وملاحظات علميه. لا يوجد تفسير علمي يصلح لتفسير فرضيه تكوين الدي ان ايه بالصدفه، وايضا عشان يتكون بالصدفه نظام معقد لترجمته، لان احدهم ليس له قيمه بدون الاخر، ولا يعمل بدون الآخر، ولا ينتج في الأصل بدون الآخر. ده مش كلامي عشان عارف كتير هيعترض على كلامي، لكن كتير من علماء التطور قال هذا الكلام، وزي قدمت لكم كل الاعترافات السابقة في الأجزاء السابقة. أيضا HUT يقول محتوى معلومات تسلسل الأحماض الأمينية لا يمكن أن يزيد حتى تظهر شفرة وراثية مع وظيفة مناسبة. لا شيء ولا حتى غامض يشابه كود موجود في العالم الفيزيائي الكيميائي. لهذا الشخص يجب أن يستنتج إيه؟ أنه لا يوجد تفسير علمي صحيح على أن أصل الحياة في الوقت الحاضر طبعا تكون طلعت لوحدها بدون تسمية. أيضا مايكل بيتمان اللي اتكلمت لحضراتكم عنه قبل كده، اللي يقول الخلايا والكائنات بها نظام حياة عليم، يعني ذكي، مصممة وتعمل بذكاء. المكون الأساسي في أي نظام معلوماتي هو خطته. لهذا
دفاع عن الخلق هو دائرة لا يمكن اختراقها. بيقول أدلة العلماء الخلقيين في هذا الأمر، العلماء اللي بيؤمنوا بإله خالق في هذا الأمر، هي دائرة مستحيل اختراقها وتستبعد التطور، يعني تثبت أن التطور خطأ. أي محاولة لتكوين نموذج أو نظرية للتطور، مش بس كلام داروين ولا حتى الداروينية الحديثة، لتكوين الأكواد الجينية غير مجدي، لأن الكود بدون وظيفة حتى يترجم، بمعنى تقود إلى تكوين بروتين، لكن الماكينة التي تقوم بها الخلية بترجمة الكود هي مكونة من 70 مركب هم أنفسهم نتاج الكود. الكود اللي ما يترجمش ما يشتغلش. النظام اللي يترجم الكود نفسه شايله، بس الكود بدون نظام الترجمة ما يشتغلش. الكود موجود الأول مش هيشتغل وينتج نظام الترجمة، لأن ما فيش حد يترجمه، ونظام الترجمة لا ينتج بدون الكود. مين فيهم الأول؟ كل ده يؤكد أن النظام لابد أن يكون خلق مع بعض كامل مكتمل من البداية، وليس تطور تدريجي، لأنه معقد جدا، وأي عنصر غايب من هذه المنظومة المعقدة لا تعمل بدون كل هذا النظام. كل ده موجود في أبسط خلية، بل في أبسط جزء من الخلية. لا نجد دي ان ايه خارج خلية ينتج شيء، لأنه لا يعمل. فكيف نتخيل بالاحتمالات انه يتكون بالصدفة وخلية حية وكون بروتينات مكونة الخلية؟ ازاي؟ هو لوحده مش هيتكون ومش هيشتغل بره الخلية، والخلية لوحدها مش هتنتجه بدون ما يكون هو فيها. نفس الأمر ينطبق على الجينات الجديدة للتطور، بمعنى الجين لابد أن يكون معبر من بدايته، ولا يصلح أن يتطور عشوائيا، لأنه بيعمل في نظام، وأيضا لا يصلح أن يظهر جين جديد ليس له وجود سابق بدون النظام اللي موجود فيه ويعمل معاه، هو لخبطة. فهل الطفرة ظهرت أولا ولا النظام اللي تعمل فيه الطفرة الجديدة ظهر أولا؟ وكلهم بدون الثاني لا فائدة، بل يكون قاتل. مثال توضيح في النهاية بعد ما عرفت أتوه معظم حضراتكم جدا معايا، أنا عارف، معلش استحملوني. للتوضيح، تخيل معايا صفات ووظائف يقوم بها برنامج كمبيوتر، وعشان تضيف شيء مهم يقوم بالبرنامج ده ما يحصلش بالصدفة ولا مئات الملايين من السنين من العشوائية، بل يحتاج ان انت تجيب واحد مبرمج كده ذكي تقول له اكتب لي الجزء الجديد من البرنامج المناسب للهاردوير اللي انت هتركبه، لكي يعبر عن وظائف جديدة في الكمبيوتر. على سبيل المثال، انت عايز تجيب حاجة جديدة تحطها على الكمبيوتر، ما عندكش مثلا كاميرا، محتاج تركب الكاميرا وتضيفها على الكمبيوتر لأول مرة ليس لها وجود سابق. محتاج تصمم الكاميرا، محتاج تصمم السوفت وير اللي يشغل الكاميرا. الكاميرا بدون سوفت وير ولا حاجة مش هتتكون لوحدها، والسوفت وير مش هيتكون لوحده، وبدون الترجمة ملوش أي، بدون الكاميرا ملوش أي لزوم. فوجود الكمبيوتر القديم بدون كاميرا وبدون سوفت وير للكاميرا لوحده، ولو سبته مليون سنة مش هيكون كاميرا لنفسه، ومش هيكون سوفت وير يقرا الكاميرا. ده ما ينفعش. علشان يتم التطور في الكمبيوتر لازم مصمم ذكي يصنع الكاميرا ويصنع السوفت وير بتاعها ويضيفهم الاثنين على الكمبيوتر. ما تنفعش تضيف حاجة جديدة على الكمبيوتر بدون مصمم ذكي. لو سمكة جيناتها تعبر عن صفاتها، والسمكة دي طلعت في دماغها تتمشى على الشاطئ زي ما بيقولوا لنا عشان تتحول برمائي، أنا أقدر أقول ده مستحيل في أي زمان، مهما ادعوا إضافة وقت ولا محاولات ولا الكلام ده كله، لأن جين جديد بدون نظام ما يشتغلش، ونظام بدون الجين يكون موجود ومرتب وبنظام وبدقة وليس عشوائيا ما يشتغلش. لازم يكون مبرمج ذكي، عامل البرمائي وعامل السمكة ولوحدهم، وقام ببرمجة جينات مناسبة للسمكة ونظامها، وقام ببرمجة جينات مناسبة للبرمائي وتكويناته، وأيضا للزواحف وللثدييات وللطيور وللإنسان، لكل جنس مستقل زي ما قال الكتاب المقدس. قال لنا داروين أن كل الكائنات من مصدر واحد وأتت من كائن أولي. يدعوا الملحدين أن مقولته صحيحة، وتأكدنا منها عن طريق العلم وبيولوجيات والكيميكال ايفوليوشن أو بيولوجيا المركبات.
ده اللي بيعلموه للاطفال المدارس ده. هل حد يرد عليا الكلام اللي انا قلته لتثبت ان هو خطا؟ كل ما نتعمق في هذا الامر نتاكد ان هو خطا زياده. حتى لو كان في اي تشابه في الشريط النووي ما بين السمكه والبرمائي والزاحف والثدي، ده لا يشهد على رحله تطور على الاطلاق، لان ما تنفعش. عارفين ده يشهد على ايه؟ يشهد على مصمم واحد واله واحد خالق، مش عده الهه. زي ما انت تلاقي مثلا قطع غيار في السياره فورد سيدان وسياره فورد جيب متشابهين، مش بتقول ان السيدان تطورت بالصدف العشوائيه مع مرور الزمن للجيب، لكن انت بتقول مصمم واحد صمم الاثنين بس استخدم حاجات مشتركه في الاثنين لانه نفس المصمم. لذلك الشريط النووي ده يشهد لمصمم واحد رائع، مش الهه، اله واحد، مصمم واحد. اي تشابه في الدي ان ايه ما بين الكائنات المختلفه هي لا تشهد ليس على اصل واحد، ولكن تشهد على مصمم واحد، خالق واحد، وكل واحد له حريه الاراده. بس خلي بالك انت بتؤمن بخيالات وليس بعلم. العلم الحقيقي ضد الالحاد والتطور، وايمانك بالخيالات دي وتمسكك بيها بتخاطر باهم شيء وهو ابديتك. والمجد لله دائما.